الإدارة. سيداتي سادتي، أقدم لكم مكسر المناسح، مجنن الجماهير، الفتى المعجزة عزيز حمية. هون بقى منفوت أنا وياكي منيرة ومنكمل المغنى. منيرة فرفش أنا يا جماعة، شو بكون؟ لك والله والله ما تخليني ارقصنا الرقصة النحلة، لخلي لك العالم توقف على الطابور. فيكم شافت بقلاوة؟ سيدي أنا كنت نايمة على بكير. وأنا كمان سيدي. سيدي بدي أقدم طلب توبة. يعني خلاص بطلتي شغلتك؟ ايه سيدي، وبدي اشتغل شغلة شريفة مثلي مثل كل الناس. بيهون عليك؟ لك والله ما بقى في حياة. بيهون عليك يا شيخ سعيد؟ عم بيقلبوا على هالحملة من الكبائر، هين بالكبائر بده يقلب الرجال مرة. ايه معلومة من الكبائر، بس الله وكيلك الله وكيلك كل رقاصات حلب والشام وبيروت مو هاين عليهم، لك وخايفين الخبر يوصل على مصر. ولي عم تطلبي الريح من ابو الزوابع، مو تكرم عيونك. ايه بس ما بدي اياها زوبعة بفنجان، بدي اياها فضيحة الها ريحة. يسقط حمدي حمي، يسقط يسقط يسقط. لكم سيبي بس ما يسقطوا المشخصاتية كمان. يسقط يسقط. اهدوا اهدوا اهدوا، طولوا بالكم يا جماعة شوي.